حياتنا بقت عامله زي البحر اللي ورايا ده، موجه ترفعنا وموجه تهبطنا، واحنا عمالين بنصارع من اجل البقاء. فصراعات بقت مع افكارنا، في تشويه في افكارنا، صراعات مع مشاعرنا، مع مشاكلنا الكتيره اللي مش بتنتهي، واحيانا كتير بنضطر نصارع مع مبادئنا وقيمنا اللي اتربينا عليهم، لان الدنيا اتغيرت تماما. وللاسف قانون البقاء للاقوى ابتدى يسود، فبقينا نتظاهر بالقوه واحنا جوانا مخوخين واضعف ما يكون، عشان بس ما نبينش ان احنا ضعفاء. بقينا نتظاهر بالسعاده واحنا الحزن مالي القلوب. ده قانون الصراعات، ده قانون البحر، ده قانون العالم الهايج. أما قانون الله فهو قانون تعالوا إلي يا جميع المتعبين وثقيل الأحمال وأنا أريحكم. هو قانون الاتكال، هو قانون الراحة، لأنك أنت وقت ما تتكل عليه هترتاح وهتقول له معك لا أريد شيئا على الأرض.